هذا الرجل يحمل جثمان طفله الصغير، والمتهم بموته شراب سعال مسمى كولدريف. 14 طفلاً على الأقل لاقوا حتفهم بعد إصابتهم بنزلات برد وسعال، والسبب الدواء ذاته بحسب ما يقوله مسؤولون في ولاية بوسط الهند. وزارة الصحة قالت إن عينات من دواء السعال المصنع محلياً تم اختبارها، وتبين أنها تحتوي على مادة ثنائي إيثيلين جلايكو بما يتجاوز الحدود المسموح بها، وهي عبارة عن مذيب سام يستخدم في المنتجات الصناعية. أهالي الأطفال الضحايا قالوا إنهم أعطوا الدواء بناء على وصفة طبيب واحد عالج معظمهم، لكنهم لم يتحسنوا. بعضهم بدأ يتقيأ بعد يومين من شرب الدواء، ثم عاش معاناة مع حصر البول وما تلاه من غسيل كلى قبل الموت. الشرطة أكدت أن الطبيب المتهم قد تم اعتقاله، فيما أغلقت السلطات مستودعاً لتخزين كولدريف، لكن احتجاجات ما زالت تطالب بمحاسبة المتسببين وتعويض الأهالي.